بعد ما تعرفنا على les candidats نتاعنا، direction Lac 2 وين تقابلنا مع l'équipe Fleur de Lys pour les préparatifs du mariage. تعديت عملت coloration، حبيت نعمل changement، عملت الغوج خاطر يعجبني برشا ونحبه، ونحب نشكر Fleur de Lys والبنات اللي يخدموا هوني الكل، محلاهم على الاخر. Alors نسرين باش نعملوا لها soin de visage، on va opter pour deux soins de visage خاطر عندها معناتها beaucoup de problèmes في وجهها، عندها la peau grasse، la peau terne، et surtout عندها ال contour des yeux، عندها معناتها les yeux cernés هابط برشا. Du coup باش نعملوا un soin de visage الاولاني اللي هو on va nettoyer en profondeur la peau باش نحيو les points noirs، باش نقصوا شوية من l'excès de sébum. من بعد باش نعملوا le deuxième soin pour avoir de l'éclat، de la bonne mine، نقصوا شوية زاده surtout من les cernes باش نهار le jour J يبدا وجهها فيه beaucoup d'éclat، وجهها ضاوي، et c'est ça. نسرين عملت changement radical، بدلت ال couleur نتاع شعرها، مغرومه بال lentilles، نافحه بروحها، تحب déjà كي حكيت معاها قالت لي نحب نتبدل انا في العرس، اللي تحب تتبدل تحب على lentilles، les extensions، تجيك شعرها غامق، تحب تعمل، تحب تتبدل، تقول لك انا نحب نهار عرسي نتبدل ما يعقلونيش. وفما اللي تقول لك انا نهار عرسي نحب نتعقل، ما نحبش يقولوا يا شكوني ولا ياسر تبدلت، تحب تقعد هكاك في ال naturel même حتى في المكياج. Et comme عزة تسكن في أريانا، هزيناها ل Fleur de Lys منزويت وين هي زادة بدات في تحضيرات العرس نتاعها. ناس محلاها على الاخر، فرحت بيا وحكينا شنو باش نعمل، حكيت معايا شنو اللي يواتيني وشنو ما يواتينيش، حكينا على الظوافر وحكينا على الشعر. الشعر déjà انا مانيش باش نصبغ معناها، باش خليه هكاكا. عسلامة. عسلامة. عسلامة عزة. عسلامة. أنا ال candidate اللي معاك نسرين. مرحبا بك. سمعت بيك هوني، جيت حبيت نشوفك. مرحبا بك، سامحني ما نجمش نحل عينيا. أي. سمعت بيك صبغت شعرك، صحة؟ صحة، يعطيك الصحة، عايشك. أي عملت أنا خليته شعري ما صبغتوش. صحة لأختي. صحة عزيزتي، صحة. تعمل في cils à cils؟ Rehaussement des cils. صحة، محليهم، صحة صحة. يعيشك عايشك، يعطيك الصحة. Sinon أنا بيدي مزروبة اليوم، عندي قضية ماك تعرف احنا عرايس، وإن شاء الله نتقابلوا غدوة. إن شاء الله نتقابلوا غدوة في الروم. إن شاء الله، صحة، سلامة. سلامة. اليوم جيت باش ناخذ les rendez-vous نتاعي من عند ناس. قالت لي les candidats اللي باش تشارك معايا هنايا. تعرفت عليها، طفله محلاها، gentille على الاخر. والله هي شعرها naturel، كان عملت فيه un peu de reflet هكا نتصور يخرج مزيان. نسرين très gentille. حكينا شنو هي عملت وشنو انا عملت. Déjà معناها هي حجامة وتعرف شنو يلزمها، واختارت choix اللي واتاها. اختارت باش تخلي شعرها naturel، مش بدل لون شعرها، هو مواتيها على الاخر. لعبنا على حاجة اخرى مع عزه. عزه عملنا chablon في يديها، هي c'est une technique magique qui complète naturellement la longueur des ongles. عجبوها، فرحت بيهم على الاخر، c'est très naturel. Tout ce qui حاجة مركبة عزه elle est contre. مشينا في التكنيك نتاع عملنا rehaussement des cils، اللي هي c'est un soin qui permet d'ouvrir et embellir le regard sur une longue durée. عزة شيخة على الاخر شوافرها، خاطر déjà هي شفرتها ما شاء الله عليها. Bonjour، كملت la coloration نتاعي، voilà la couleur. واليوم جيت باش نقص الروبه نتاعي، ان شاء الله تطلع عليا مزيانه، والعاقبة اللي مازال. عسلامة نسرين، ça va؟ لاباس؟ Ça va، عايشة. ملا changement عملتوه. تعرف ما قالتكش البارح معناها بال coloration تبدلت جملة واحدة. اي محلاها، عجبتني حتى انا على الاخر. كملت les soins تاعك الكل ولا مازالوا عندك حاجات اخرين؟ مازالوا حاجات خفيف، كملت presque كل شيء. صح. وقصت اليوم، عايشك، قصت اليوم plusieurs robes وعجبتني برشا sirène. انت سمعتك تحكي معاهم من الاول، حبيت على robe sirène. قصت princesse وكل، قصت princesse وقصت robes اخرين، اما انا عجبتني هذه على الاخر، حبيتها. هذه c'est une robe sirène كيما حبيت انت، تنجم تتنحي sur-jupe وتنجم تقعد معناها بالغوب بركه، فهمت؟ هذيك اللي عجبني نلبسها على شيرتي نجم. الكلها c'est une collection 2020، ياسر حلوة هي واتاتك. عجبتني. J'ai un petit problème في ال poitrine. هذاك خاطر هذاك توا خاطر هو essayage، اما احنا نهار العرس نحضروا لك les bonnets يبداو مريقلين وكل معناها camouflage نعملوا لك. مش مشكل، déjà ممكن انا باش نعمل augmentation mammaire، je pense تولي احلى. هذه حاجة صحة، ان شاء الله مبروك. اما هي ياسر حلوة واتاتك الروبه، فهمت؟ قعدنا نحكيو على les robes وقالت لي شعرك عجبك، قلت لها عجبني على الاخر، ال coloration عجبتني، فرحوا بيا البنات على الاخر. J'ai un problème au niveau de ma poitrine و j'espère ان شاء الله نشوف فيها حل الحكاية. Merci beaucoup madame فاتن، وان شاء الله بدو بتمام والعاقبة اللي مازالوا. Nesrine, elle a choisi une robe sirène avec surjupe, donc c'est le style de Fleur de Lys, nouveauté Fleur de Lys. ما عادش فما une robe blanche كلها بيضاء، donc توا نعملوا un mélange entre le blanc, le doré, le blanc, l'argent. Donc عجبتني روبه وتاتها، ان شاء الله ربي يهنيها وان شاء الله بدو بتمام. بعد ما كملت ال soin نتاعي، هاني تويكا باش نمشي نشوف روب في Fleur de Lys. ما تصورش قداش فرحانة ومتحمسه على الاخر باش نشوف الروب. ان شاء الله يعجبكم ال choix نتاعي. أنا جيت على حاجة باروك، ومن بعد كي قصت ال princesse عجبتني روحي في ال princesse على الاخر. يعطيهم الصحة، بالرسمي تعبوا معايا خاطر بقيت نقيس أنا، ويعطيهم الصحة. عزة طفلة sympathique، محلاها، gentille، تاخو بالراي، donc تنصحها معناتها تسمع كلامك وكل شيء. قعدنا برشا، شفت des robes في الكتالوج، شفت des robes عندنا في ال télé نتاعنا، donc قعدنا برشا معناتها نختاروا في روب. هي جاتني على اساس robe sirène تحبها بال baroque avec surjupe، donc وريتها la nouvelle collection Fleur de Lys 2020 et 2019. Donc هي elle est encore hésitée، وان شاء الله تكون اختارت الروب اللي في مخي. عزة عطيناها deux couronnes، donc une couronne معمولة spécialement pour la robe et une autre couronne. Donc هي elle va choisir et on va voir معناتها نهار العرس شنو باش تلبس لنا مع الروب نتاعها. نسرين عندها مشكل كبير برشا مقلقها au niveau de la poitrine، هاك علاش هزيناها الدكتور بلتي باش يلقى لنا الحل. اليوم جاتنا مدام نسرين، candidate نتاعنا باش تعرف ان شاء الله عن قريب. Elle s'est présentée au cabinet pour un problème d'hypoplasie mammaire où elle désire une augmentation tout en restant dans le naturel. Avant كان عندي un problème de ma poitrine، و franchement كنت ديما نخمم فيها الحكاية برشا. فانت كنت كل مرة نلمد الفلوس يتصرفوا. في الاخر كي جيت لهنا عند دكتور بلتي وقال لي اللي هو possible اللي انا باش نعمل augmentation mammaire، فرحت على الاخر وفرحانه، وان شاء الله يا ربي تكمل الحكاية. Donc la demande نتاعها elle est raisonnable. On l'a examiné, on lui a demandé les examens complémentaires, les bilans sanguins, l'échographie mammaire, اللي باش تحضرهم عن قريب ان شاء الله. Où on se propose de faire une augmentation mammaire tout en restant dans un résultat très naturel باش تنجم تلبس حوايجها بالكدا، في le maillot de bain، les sous-vêtements، et cetera. J'ai un problème ديما كل ما نمشي ناخذ غوب ولا فما انواع نتاع des pulls، normalement تكون عندي هكا برشا انواع نتاع روب ومراول، ديما عندي فيهم un manque de volume، et surtout كي قست الروبه نتاع ال mariage نتاعي عرفت لي فما مشكلة في ال volume نتاع ال poitrine نتاعي. En fait كيما نعرفوا الصدر c'est هو الانوثه، هو الامومه، donc elle va retrouver sa féminité et elle va avoir beaucoup plus confiance en elle dans sa démarche journalière, mais aussi dans sa façon de s'habiller, dans sa façon même de marcher. Où on a décidé donc de choisir une taille اللي تقعد en conformité avec son corps. مش ما تبداش حاجة vulgaire وما تبداش حاجة صغيره، تبدا حاجة كما قالت هي elle veut une augmentation moyenne والبدن نتاعها يقبلها بصفة عاديه. كلمت directement مريم وهي كلمت الدكتور بلطي، والحمد لله وافق وكلمنا direct. حابين نوريوكم l'avant après، اما كيما تعرفوا c'est pas possible. حوالك؟ اهلا دالي، ça va؟ شحوالك؟ لاباس؟ الحمد لله، عايشك، تشرفت، عايشك، عسلامة دوسة، ça va؟ شحوالك؟ مريوم يا مريوم، راني تشويت، راني تشويت. قلت لك تشويت، قلت لك ماهيش ساهله راه، والله قلت لك ماهيش ساهله حتى تعرف. تشويت من البارح نسأل عليك. ليه؟ خاطر انا البارح نصور في اضحك معنا، ما نجمتش، اما قعدت نتبع فيك ونكلم في الاولاد، في مالك وفي محمد، ونكلم في دكتور بلطي، نقول له est-ce que ça s'est bien passé et tout. Bon، قعدت حتى تبعتك معناتها من الاول كي دخلت حتى في وسط l'opération تبعتك، وحتى كي خرجت وكل شيء، وصيت عليك les infirmières والحق تلاهو بيك بالكدا بالكدا، يعطيهم الصحة. تلاهو بيا، يعطيهم الصحة. باهي regarde. ربي فضلك ليا مزيان. عايشك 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 نسيت. Écoute، باهي اجا دليل نفسرلك شوية. ريت هذا حسيلو ال pharmacien حط كل شيء. Il faut suivre دوساف، لازمك تطبق بالحق شنو قال ال pharmacien. ريت حط لك كعبتين par exemple، ريت هذا نتاع هذا c'est un antidouleur par exemple. نسرين حتى كان توجعت على الاخر احمل واصبر، خذ كان كعبتين كهو، il faut pas jouer avec les médicaments. باهي تخمم باهي. Donc هذايا Inibrex، هذايا وحده كهو في النهار pendant 6 jours هكا de façon عايشك. Donc هذا Augmentin، هذا c'est un antibiotique، donc deux fois par jour، d'accord؟ اعطيني هذوما يبداو، ريت هذوما خذينا لكم deux paquets 3 fois par jour. لازمك تكمل ال traitement تاعك حتى الاخر، faut pas jouer. وهذايا بانادول تاخذه مع الترامال، اما هذا عندك الحق فيه 3 fois par jour، فهمت؟ 3 fois par jour يهبط لك ال douleur على الاخر ما OK. وهذايا عايشك، وهذايا c'est une crème anti-cicatrice، هذه من بعد تعملها، تخلي شوية الجرح يعمل ومن بعد تعملها، فهمت؟ عايشك. Donc il faut bien suivre le traitement. عايشة مزيانتي. اسمعني، وليت نعرف publicité نتاع الدويات انا يا اخي، normal؟ ها اللي يسمع يقول sponsor الدويات معانا. مسكينه، في بالي. تشويت تشويت. عايش، في بالي، je suis au courant، كيما قلت لك تبعتك، راهو تبعتك من الاول للاخر. عايشك مريوم، ربي يفضلك. باهي زيد ما نقعد ارتاح شوية ومن بعد نسال عليك بالتليفون هكا، فهمت؟ باهي عايشك مريوم. Allez, je dois y aller. Merci beaucoup. À tout à l'heure. عايشك، نعم بوزينك. عايشك. يا مزيانتي. عايشك دوساف، ميرسي، عايشك، bye bye، merci beaucoup.